نجوزو عند خاوتنا لهنايا، ça fait longtemps ما شفناش الروشينال. واش راك خويا العزيز؟ ça va لاباس؟ الله يبارك. معليش تدولي شغل من رجليه ولا؟ الله يبارك. شوفوا شحال شباب. ايوا صح، نديرو التصويره شابه بعد، ما تقلقش ما تقلقش parce que. الله يبارك. اذا خويا العزيز واش راك mon frère؟ ça va لاباس؟ راكم تشوفوا سلعه ما شاء الله، لا لا شابين ما شاء الله. شحال يدير فيها؟ شحال يحسب فيهم؟ مليون لل couple. مليون لل couple، 5000 دينار للواحد. بالمساعدات شحال قال؟